السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد ما نشروا حالة أبو عباس وأطفاله ال7 أيتام اللي جاي يشوفونهم هذا البيت هم ساكنين به حاليا. هذا البيت هو مؤجرين بهم. هذا البيت يؤوي 7 أطفال أيتام الأم، ولا حول ولا قوة إلا. فالحمد لله واشكر مبادرة برنامج حشدنا الإنساني وناسنا أهل الخير. راح نراويكم مفاجأة لهاي العائلة، ابقوا يعني. تتفرج الغريب ما يهتم، فقر الوطن جايبكم، حق الناس طالبكم، بس مو الله شايفكم، وين العنده غيره. لاحظتوا عائلة أبو عباس وين كانت عايشة، شلون كانت تسكن. الحمد لله بفضل الله وفضل ناسنا أهل الخير وصلنا بمرحلة لإكمال بيت إلهم. هسه هاي الغرفة اللي واقفين بها احنا جاي تشاهدونها، يعني الحمد لله وشكر انجزت من الصبغ ومن الجام من الكهربائيات ان شاء الله، والولد جاي يعملون، ما زال العمل مستمر. راح نطلع ونشوفكم البيت كامل ان شاء الله. جنها الغيرة مسجونة وطنا والله حيرة، وين العنده غيرة، وين العنده غيرة. ترسدنا انا سامعكم، يكبر ذبح جامعكم، لقيتوا بعد ضايعكم، وين العنده غيرة، وين العنده غيرة. خلصتوا بلوعدكم العرب تركض. بعد ما شفتوا البيت مال ابو عباس وشفتوا شلون الحمد لله وشكر وصلت مراحل الصبغ والكهربائيات، نشكر ابو علي ونشكر البطل ابو خضير. مشكور حبيبي ابو خضير، انا خادم انا كل طيب حبيبي. طبعا احنا بدورنا نشكر ناسنا واهلنا اللي يتعاونون ببرنامجنا، برنامج حشدنا الانساني. وان شاء الله بعد ما كمل بيت ابو عباس ان شاء الله بعد ايام قليله راح يكمل بيت الايتام الثنين ان شاء الله بهذا الاسبوع. انتظرونا في امان الله وحفظه.